شراب DXN ديجونوسيس بلس، شراب سعال عشبي مصنع خصيصا باستخدام فطر يعرف باسم فطر حليب النمر ليجونيسيس ريهينورسيس، إلى جانب 16 عشبة معروفة أخرى، يستخدم لتقليل البلغم وتخفيف السعال وبحة الصوت وتهدئة التهاب الحلق، مناسب للأطفال من عمر سنة فما فوق وللبالغين وكبار السن، وله مكونات عديدة تذكر في المرفق معه. عافانا الله وإياكم ومتعكم بالصحة والعافية.